من فتوحات ما قبل الفجر. امتلاء مستقطع زمن التجرد من عوالق كيف أعرف أنها حقا تعين على البقاء بدون سوء، ثم إني غالبا متشكك فيما أحاط به. أريد الآن تعرية الحقيقة، كشفها من دون أن يصل الخلاف إلى الشقاق، بدون أن يزداد وزن رسائلي عتبا، بدون البدء في تلوين أجنحة الفراشة وهي مثقلة بأفكار التحرر، كي يعود الصيف والأحلام قد بلغت حدود الامتلاء الحر. مستنقع هذا الخيال، تغوص فيه أصابعي بحثا عن الدرر التي ألقت بها تلك الحمامة. سوف ألتقط التي في القاع، إذ هذه أصابع من خشب، هذا الخياد لزوجة قد أفرزتها شهوة في النفس ساخنة كأنفاس الغريق، طرية كوسادة الإسفنج، مغرية كأمنية تعللني بذاكرة موسعة كذاكرة المدينة يوم أحصد كل من هربوا قبيل تجدد الغارات. مستودع قلبي، حويصلة كجدران الرخام نقشتها ببدايتي، لونت أحرف ما كتبت بزرقة، أسهمت في تقطيرها من غيمة، قلبي يطير كما جناح من قشور اللوز من ريش تجمع في هواء عاصف، وإلى البعيد من الحياة يطير يسبق غاديات الطير، يرجع ثم يبدأ في اختيار مفاجآت لي كأني غافل عنها، كأني لم أكن يوما أسير الوقت والسوسن.